الحمد لله الذي جعل الإنسان خليفة في الأرض وأمره بالأعمال والعمل يوم العرض، والصلاة والسلام على خير البرية من بني عدنان الذي دعانا إلى العمل والإحسان. وبعد، فالأمم إنما تتقدم وتنهش بسواعد أبنائها الذين يحرصون على رفعتها وعلو شأنها. إن العمل الدائم مع حسن التوكل على الله وهو سبيل النجاح وبلوغ المراد. إن المسلم يعرف أنه خليفة الله في الأرض جاء ليعمرها بطاعة رب العالمين، ويعلم أن الأنبياء مع علو قدرهم ورفعة منازلتهم كانوا يعلمون ويطلبون الرزق الحلال بكسب أيديهم. إن القرآن الكريم بين لنا أهمية العمل فسيرى الله وملكه ورسوله والمؤمنون. وآخر دعوانا